tournant indépendant de la charge. يعني la vitesse يعني السرعة باش كيدور داك الاربر ou bien الدوار هي نفس السرعة باش كيدور لو شون تورنون. يعني المجال المغناطيسي الدوار. كاين الدوار هذاك اللي وريناه في سميتو اللي بوبيني، هذاك بوحدو كيدور بواحد السرعة نفسها هي نفس السرعة التي يدور بها المجال المغناطيسي الدوار كيف ما كانت لا شارج. كيما بغات تكون هاد لا شارج واخا تكون خزنا في لا شارج نقصنا في لا شارج كتبقى نفس السرعة. ولكن بالنسبة للموتور اسانكرون لا، بالنسبة للموتور اسانكرون لا فيتيس دو روتور بلو بوتي كو لا فيتيس دو شون تورنون. بمعنى ان لا فيتيس باش كيدور داك الدوار صغيرة بارابور، يعني صغيرة علاقة مع يعني بارابور يعني داك لا فيتيس باش كيدور المجال المغناطيسي الدوار لو شون تورنون. فهمتي؟ هذا هي يعني الفرق الاول، لا بروميير ديفيرونس. La deuxième différence, c'est que l'augmentation de la charge provoque une variation de déphasage entre le rotor et le champ tournant. هنا هنا درنا واحد الحاجة قلناها وهي أن la différence يعني l'augmentation de la charge يعني normalement l'augmentation de la charge ما كيأثر بالنسبة لهاد السانكرون. l'augmentation de la charge ما كيأثرش في لا فيتيس ديال لو شون تورنون، ما كيأثرش في هذيك لا فيتيس ديال لو روتور. سي نورمالمون بالنسبة للاسانكرون قال لك l'augmentation de la charge في diminuer la vitesse donc augmenter le glissement. شنو هو لو غليسمون بعدا باش نفهمو؟ لو غليسمون هو لا ديفيرونس بين لا فيتيس ديال لو روتور ولا فيتيس ديال لو شون تورنون. دونك بالنسبة للسانكرون داك بالنسبه للسانكرون داك الجي لو غليسمون ولا الزلاق ولا المهم ما عرفتش كيفاش كنمشيو لا الغليسمون هي غليسي سي زلقه باللغه العربيه. هاد لو غليسمون بالنسبه في السانكرون لو غليسمون ايكال زيرو. لو غليسمون ايكال زيرو دونك ديما لا فيتيس ديال الروتور ايكال لا فيتيس دو شون تورنون كيف ما كانت لا شارج. هذا هو لو دوزيام ديفيرونس. كيف ما كانت لا شارج لا فيتيس ديال لو شون تورنون ايكال لا فيتيس ديال لو روتور. بالنسبه للموتور اسانكرون لا، هما كان باش ما كنزيدو في لا شارج كي داك لو غليسمون كيطلع لا نورمالمون باش ما كنزيدو في لا شارج كيوقع لا فيتيس ديال لو موتور ديال لو روتور كديميني. علاش كديميني؟ حيت ما كتزيد في لا شارج يعني كاين واحد الكونسوماسيون ديال الكورون بلو دونك كيديميني لا فيتيس. ملي بحال ما كتزيد في لا شارج بحال كتكوانسي الموتور، بحال كتكوانسي. فاش ما كتكوانسي كيبدا يفراني بشويه تتفرنا بحال هذا لو سيستيم. دونك فما كنزيد في لا شارج اش كيوقع الموتور لا فيتيس ديالو كتصغر. دونك ملي كتصغر لا فيتيس هنا كنهضروا على لا فيتيس ديال الروتور. دونك ملي كتصغر لا فيتيس ديال الروتور اش كيوقع لا ديفيرونس بينها وبين لا فيتيس دو شون تورنون كيكون كبير دونك الغليسمون كيكبر. بون ثاني حاجه هو لو روتور est constitué d'aimants permanents ou d'électroaimants. مزيان هذه راه قلناها في الصوره الاولى. لا ديفيرونس اللي شفنا في الصوره هو انه بالنسبه لهذا لو روتور ديال هذا السانكرون راه عنده دي بوبين ايمونتي، عنده دي بوبيني. بالنسبه لو روتور ديال اسانكرون ماشي بوبيني. مزيان بالنسبه سانكرون عاوتاني بويسكي لي بوبيني دونك غنلقاو كما قلت لكم غنلقاو دي بالي، غنلقاو ديال دونك غنلقاو دي بالي وداك لي باك دو كونيكسيون يعني داك الشربونات. وحتى واحد الحاجه انه خاصو اون كورون ديكسيتاسيون باش يديماري بوبيني. دونك هاد لي بوبين خاصهم د لاليمونطاسيون دونك خاصو اون كورون ديكسيتاسيون باش يديماري. ما كيديماري في ديريكت بحال
le moteur à 5 ans. Facteur de puissance réglable en fonction de courant d'excitation. Donc هنا الحاجة اللي مزيانة في هذا وهو هذا الفاكتور دو بويسونس il est réglable كي تريغلا en fonction de courant d'excitation. إلا عطينا واحد courant d'excitation كبير كيتزاد الفاكتور دو بويسونس، نقصنا في courant d'excitation كينقص في الفاكتور دو بويسونس. هذا بالنسبة ل 5 ans. غندوزو دابا لي زانكونفينيون، هي الحاجات اللي مزيانينش في هاد باش ما مزيانينش هاد لي موتور. بالنسبه للموتور 5 ans كما قلت لكم pour les moyens et les gros moteurs électriquement demandent un entretien de base مزيان. هنا بالنسبه لهاد لو موتور، بالنسبه لهاد لو موتور 5 ans، هذا اللي هاد لو موتور 5 ans كيكون عندنا هادوك لي باك اللي كيدوزو لاليمونطاسيون لي بوبين ديال لو روتور مزيان. هادوك لي باك الا كان عندنا كون موتور، هادوك لي باك افيك لو طون كيخصهم دونتروتيان، حيت ما كاينش الشربونات، الدور مع الشربونات كيعمروا الغبره، دونك ما كيبقاوش يدوزو لاليمونطاسيون كوم يلفو، كما فهمتي ما كيبقاوش يدوزو لاليمونطاسيون. دونك ان سيرتان مومون كيخصهم ان انتروتيان. دونك هادي حاجه ما مزياناش في الموتور بارابور هاد 5 ans. ما عندوش لا شي حاجه سميتها لي بالي ولا الشربونات، دونك ما يحتاجش هاد لونتروتيان. هادي حاجه مزيانه. Si on demande trop de couple à un moteur 5 ans, il décroche. وعندنا le couple chute alors à zéro, plus d'effet moteur. Sécurité ne permet pas. Donc هاد le moteur خاصو ديما une auto-excitation، خاصو ديما ماشي auto-excitation، une excitation باش يديماري ديريكتومون. بارابور هاد à 5 ans كيديمارا ديريكت، عنده ان ديماراج ديريكت. هذا لا. وحاجه اخرى، هاد 5 ans غالي بارابور هاد 5 ans الي مكلف وغالي، حتى لونتروتيان ديالو مكلف باش تعاود سيرتو الا كان عندك شي موتور كبير وبغيتي تنيتويي ليه شاك فوا، بغيتي تنيتويي ليه باك شاك فوا خاصك توقف، وهاني غالي حتى في لونتروتيان تسمع غالي حتى في لونتروتيان ديالو. هذا لا. لانكونفيون اللي كاين في هذا هو داك لا فيتيس il dépend de la charge، وعنده حتى لو فاكتور لا فيتيس il dépend de la charge، وعنده il faut gérer la pointe de courant de démarrage égale 6 à 8 fois le courant اللي من هذاك le courant de démarrage كيكون كبير، و le course fait à vide très faible. هادو هما لانكونفينيون ديال 5 ans. la charge يعني لا فيتيس dépend de la charge، عندك le courant في الديمارج كيكون كبير، وعندك الكورس في يعني الفاكتور دو بويسونس في الافيد كيكون قليل فيبل مزيان. بالنسبه لليوتيليزاسيون غنشوفو دابا ديك لوتيليزاسيون يعني فين كيتستعمل. موتور 5 ans كيتستعمل في لا برودكسيون د لينيرجي. كيفاش لا برودكسيون ديال لينيرجي؟ يعني كيتستعمل بحال كيتستعمل كوم التيرناتور ابون روندمون كيعطي ان روندمون بون. الى تستعمل التيرناتور كيتستعمل في واحد في ديزابليكاسيون اللي كتبغي اون فيتيس ستابل اون فونكسيون دو لا شارج، يعني واحد لا فيتيس بقى ستابل ما كتبدلش واخا بدلنا لا شارج. كتستعمل لي موتور ابا لي موتور بروش. هادو بعض الاستعمالات ديال لي موتور ا 5 ans هادو كيتستعملوا يعني في الاندستري بزاف. لونترينمون ديفير يعني كيتستعملوا في الاندستري بزاف صراحه. انا تقريبا في خدمتي تقريبا كنتلاقى غير مع دي موتور 5 ans قليل فين كنتلاقاو مع دي موتور 5 ans كنتلاقاو ديما مع دي موتور ا 5 ans parfois utilisé comme génératrice dans les éoliennes. كيفاش هذا اش كتعني هاد بارفوا؟ يعني بعض المرات هادو كيتستعملوا بالنسبه
لينيرجي ديال ديك الطاقه الريحيه، هادو كيتستعملوا كمولدات ديال الطاقه الريحيه، كيتستعملوا بحال مولدات ديال الطاقه الريحيه. مهم هذا يعني كل ما لدينا بالنسبه لهذا الفيديو. كنظن ان يعني الشرح وافي، كنتمنى ان يعني المعلومه توصل والشرح يكون واصل، وان شاء الله في الفيديوهات الجايين نديروا يعني دروس جداد. وما تنساوش تابوناو في القناه، وما تنساوش تزوروا على utile-electro-blogspot.com وعلى يعني صفحتنا على فيسبوك ماك تكنولوجي. هاد لي ليان كاملين غتلقاوهم تحت الفيديو في لا ديسكريبسيون. ويعني اللي مزيد اللي كاينين بالنسبه كاينين دي فيديو ديال الديماراج، كاين لا ديسكريبسيون ديال يعني دي كومبوزون الكتريك. بالنسبه للمدونه غتلقاو كتوبه، تلقاو دي زيكزيرسيس، غتلقاو يعني كتير غتستافدوا فيها. بالنسبه كذلك الصفحه ديالنا الفيسبوك راه يعني صفحه يعني مليئه. وان شاء الله نتلاقاو في فيديو جديد، والسلام.